الشركة صريحة وراحت جايبه لك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معاكم اسلام. لو انت بقى كنت سألتني من فترة كده قبل ما التليفون ده ينزل، انا عايز تليفون في الالعاب تحفة، ويعتبر من اعلى تليفونات في الفئة المتوسطة في الالعاب، كنت على طول هقول لك البوكو 6 اكس برو. بس بعد ما نزلت الشركة تيربو 3 او بوكو اف 6، لا الموضوع كده هيختلف. لا ده احنا نعمل المقارنه الصعبه دي والجامده ديت. صح، مقربين نوصل ل 1000 مشترك، ويشرفني ان حضرتك تكون منهم. ما تنساش بقى تصلي على النبي وتدعي لاخواتنا. نبدا بقى في الشاشه في الاثنين تحفه فعلا. شاومي ما بخليتش في الاثنين من نوع اموليد 120 هرتز، بتدعم الاتش دي ار 10 بلس وبدقه 1.5 كي اعلى من فول اتش دي بلس، والمقاس هيكون 667. الاختلاف ان في البوكو 1800 نت سطوع، ودي حاجه حلوه جدا، سطوع كويس. وفي التربو هيكون 2400، وده حاجه قويه جدا فعلا في الفئه المتوسطه. هقول بوكو وتربو تسهيلا في الفيديو. وطبقه الحمايه هتكون في البوكو كورن جوريلا جلاس 5، وفي التربو هتكون فيكتوس، ودي طبقه حمايه قويه جدا في الفئه المتوسطه برضه، يعتبر اقوى طبقه حمايه في الفئه المتوسطه. التصميم بتاعهم بقى الاثنين للاسف هي دي التضحيه اللي يعتبر شاومي مقدماها في التليفون، ان الاثنين مش جايين بالفخامه اللي هي تدي ان ده تليفون جامد جدا، بس من جواه تليفون فتاك. التليفونين من البلاستيك وفريم من البلاستيك، والاثنين ما يدوش الايحاء انه ده فخم. لو انت عايز فخامه هتروح مثلا لسامسونج اي 55، ولو انت عايز برضو من شاومي هتروح لنوت 13 برو بلس. والتليفونين نازل معاهم معيار مقاومه الماء والغبار. في البوكو هيكون شهاده اي بي 54، وفي التيربو هيكون اي بي 64. الاتنين مش اقوى حاجه في الفئه ديت، الاتنين يعتبر مقاومه لرذاذ الماء. ندخل بقى في السوفت وير الاثنين اندرويد 14 مع هايبر او اس، والتليفونين حرفيا كويسين جدا، والاثنين تقدر تتقلب من التطبيقات كويس جدا، والاثنين يعني في النقطه ديت ممتازين. ونتيجه ان المعالجات هنا قويه. وبسيره المعالج نتكلم عن المعالج اللي في بوكو دايمينستي 8300 الترا، وده معالج قوي جدا، وحرفيا يعتبر كان من اقوى المعالجات في الفئه ديت. والمعالج اللي في تربو سناب دراجون 86 جين 3، والمعالج ده بصراحه جامد جدا. بالمقارنه ما بين المواقع، المعالج ده اقوى من دايمنستي اللي في بوكو. بس في الواقع شفت فيديوهات للتربو، لقيته في لعبه بابجي بيجيب اخره 60 فريم، وفي فيديوهات تانية كان جايب 90 فريم. انا مش عارف ده تحديثات ولا ايه السبب ان هو جاب 90 فريم وجاب لها 60. بس انا بقول لك ان هو المعالج ده على المقارنه على الورق لا يكسب اللي في البوكو، مع ان اللي في البوكو قوي فعلا، بس هما الاثنين فعلا موجهين للالعاب. فلو انت بتحب الجيمنج الاثنين دول ما يطلعوش من ايدك. فيمكن والله اعلم تحديث يظبط التربو، ويمكن لا. نيجي بقى للرامات والذاكره الداخليه، الاثنين بنفس السرعه يو اف اس 4. ندخل بقى في الكاميرات في الاثنين يعني كويسين جدا، بس مش موجهين للتصوير، هم موجهين اكتر للالعاب. فانت لو عايز تصوير جانب الالعاب التليفونات دي فعلا ليك، انما انت لو عايز تصوير فقط لا، هيبقى هتروح لحاجه تاني. في البوكو هيكون 3 كاميرات. في الكاميرا الرئيسيه هتكون 64 ميجا ومع مثبت بصري او اي اس. الكاميرا التانية هتكون 8 ميجا الترا وايد، والكاميرا التالتة هتكون 2 ميجا بكسل المايكرو. وطبعا المايكرو قليل جدا اللي بيستعملها. الكاميرا الاماميه هتكون 16 ميجا بكسل. ندخل بقى في التربو. الشركه صريحه وراحت جايبه لك هما كاميرتين بس، وقالت ان الكاميرا الثالثه دي مش الكل بيحتاجها. الكاميرا الرئيسيه هتكون 50 ميجا بكسل وفتحه العدسه واسعه 1.6 ومع مثبت بصري او اي اس. والكاميرا الثانيه هتكون 8 ميجا بكسل الترا وايد، والكاميرا الاماميه 20 ميجا بكسل. نيجي بقى نوضح شويه في الكاميرات في التليفونين هيدوك اداء مرضي، وهيدوك تفاصيل وحاجه كويسه. بالنسبه لتصوير الفيديو في الكاميرا الخلفيه هتكون 4K. بالنسبه للكاميرا الاماميه هتكون 1080.
مش عارف ليه ما وصلتش ال 4K زي في شركات تانية في الفئة ديت. ننتقل بقى للبطارية. البطارية 5000 في الاتنين، بس الاختلاف في الشواحن. الشاحن بتاع البوكو 67 واط وده تحفة جدا، والشاحن بتاع تيربو هيكون 90 واط وده تحفة برضو جدا جدا. وكويس اصلا ان شركة شاومي بتنزل شواحن في العلبة، ولا وكمان جرابات. بصراحة الواحد يشكرها على النقطة دي، بصراحة هي تتشكر على الميزة دي عشان الشواحن دي أكيد غالية. للي بيسأل عن السماعات، الاتنين ستيريو سبيكر ومفهومش مدخل السماعات الخارجية، ودي طبعا مش حاجة حلوة، بس خلاص اعتبر اعتدنا على الحاجة دي. واللي بيسأل على خاصية الريموت اي ار بلاستر، والاتنين مدعم فيهم الخاصية دي. واللي بيسأل على الراديو، والاتنين مش بيدعموا الراديو، والاتنين فيهم NFC. انا كده خلصت كلامي، ولو انت وصلت لحد هنا انت فعلا بطل، وشكرا.